بين وبينك هالليل. كلمات الأخوين الرحباني، ألحان إلياس الرحباني، غنى هدى حداد. هدى لازمت أختها الفنانة فيروز بكتير من أعمالها الفنية، وانكشفت من خلال الأخوين الرحباني للعالم كله. بيني وبينك يا هلال في حب وغني، على باب بتقعد يا ليل ونسهر ليلي. هالأغنية من أجمل الأغاني اللي سمعتها بصوت هدى حداد. أغنية بتذكرنا هيك بالأفلام القديمة، بالأفلام المصرية القديمة طبعا، والمشتركة بين لبنان ومصر. غنت الأغنية كمان الفنانة نانسي عجرم، فنانة لبنانية، غنتها بطريقتها. هات نسمع. بيني وبينك يا هالليل في حب وغني، على بابي بتقعد يا ليل ومنسهر ليلي. ولهون كانت فقرة غنوية بدقيقة.